ازيكم؟ في الفيديو ده هقول لكم على كيفيه ازاله شعر القطط من الملابس. بس قبل ما نبدا ما تنسوش تدعمونا وتشتركوا في القناه علشان نستمر، وكملوا الفيديو للاخر. ناس كتير بتدور على طريقه على تنظيف الملابس والسجاد من شعر القطط. النهارده ان شاء الله هقول لكم ازاي تنضفوا الملابس، واستنوا ان شاء الله الجزء الثاني من الفيديو ده على كيفيه تنظيف السجاد. كل اللي عليكم بس انكم تشتروا بلاستر من اي سوبر ماركت او من اي مكتبه، وبرده البلاستر يعتبر موجود في كل بيت فمش هيكلفكم خالص. طبعا زي ما انتم شايفين شكل التيشيرت او البلوزه مليان شعر، بس هقول لكم ازاي نشيله بكل سهوله دلوقتي. كل اللي عليكم تلزقوا البلاستر على ايدكم زي ما انتم شايفين في الفيديو. وتبداوا تحطوه على التيشيرت اللي فيه الشعر وتلزقوه، وبعدين تشيلوه وتكرروا العمليه لغايه ما التيشيرت ينضف. طبعا زي ما انتم شايفين التيشيرت نضيف ازاي بعد ما استخدمت البلاستر. الموضوع سهل جدا وما بياخدش دقيقه واحده منكم. جربوها وقولوا لي رايكم في الكومنتات. حوار الشعر ده بيسبب ازعاج كبير لكل مربي القطط، بس تابعوا القناه علشان هقول لكم على وصفات هتشيل الشعر نهائي بكل سهوله زي الفيديو ده. بس ده كان الفيديو النهارده. لو عجبكم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه علشان نستمر، وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل حاجه بننزلها. سلام.